السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا فيكم مرة ثانية في القناة بعد غياب طال فترة بسبب تجهيزات الوركشوب الجديد اللي مثل ما أنتم شايفين، ولكن نوعدكم إن شاء الله أنه ما نتأخر مرة ثانية وتكون فيديوهاتنا مستمرة معاكم. وراح يكون في هذه الحلقة والحلقات الجاية إن شاء الله راح يكون في مفاجآت حلوة راح تعجب متابعينا. راح يكون في هدايا سحب في كل حلقة راح نعملها على القطع اللي راح نشتغلها في الحلقة. في كل حلقة يعني راح نشتغل قطعة وراح نعمل عليها سحب للمشاركين عندنا في القناة. وطبعا لذلك اشتركوا في القناة واكتبوا تعليقاتكم، لايك، شير. وبالحلقة القادمة إن شاء الله راح نسحب على القطعة اللي راح نسويها اليوم بإذن الله، وحيستمر السحب. حلقتنا اليوم راح تكون عن شغلة كلنا راح نحتاجها إن شاء الله في البيت، وخاصة في الفترة اللي جاي، فترة أعياد وفترة مناسبات. فراح تكون شكل جميل للهدايا أو لتزيين الموائد، الطعام، تزيين الطاولات، تزيين أي شيء ممكن نحب نزينه. تكون عبارة عن حامل للشمع بالشكل هذا، وفكرتها بسيطة جدا، مجرد قطعة من الخشب بالفتحات الأربعة هذه عشان تعطينا الإضاءة من الجهات، من الأعلى حتى نقدر نحط الشمعة وتعطينا إضاءة كمان من الأعلى. على طريقة عملها قطعة ارتفاع 10 سنتي، عرض تقريبا 7.8 8 ميلي مربعة، وراح نعمل فيها 4 فتحات وفتحة للأعلى زي ما ذكرنا. بالإضافة إلى أننا راح نستخدم الراوتر لإعطائها الشكل هذا، الشكل الحفة الدائرية علشان تعطينا شكل جميل. بالإضافة إلى أنه راح نستخدم الدريل والطاولة أو حتى الدريل اليدوي. الأدوات اللي راح نستخدمها هي ريشة فورسنر بيت تسمى، أو ريشة فصالات بسموها، مقاس 35 ملم أو 40 ملم حسب حجم الشمعة، لأنه في نوعين من حجمين من الشمع، حجم القطر 35 ملم 3.5 سنتي، وقطر 4 ملم اللي هي 4 سنتيمتر، عفوا 40 ملم. الآن راح نبدأ على طول ندخل في عملية تصنيع الخشبة هذه، وهذه راح تكون سهلة ممكن للكل يعملها. راح نبدأ. طبعا راح نحتاج مسطرة. في حالة انه احنا ما وجدنا هذا النوع من الريش بالمقاس اللي احنا بدنا اياه، هذه الريشة كمان ممكن تأدي الغرض، ومتوفرة موجودة بالسوق بمقاسات مختلفة وبأشكال مختلفة. راح ناخذ بداية مقاس السنتر للقطعة، واحنا حكينا انه مقاسها العرض 7.8، فاحنا رح ناخذ سنترها اللي هو 3.9. بنفس الطريقة ناخذ من الناحية الثانية، بما انها قطعة مربعة الشكل، ناخذ الجهتين عشان ناخذ السنتر، يكون معنا بالشكل هذا. ناخذ السنتر اللي بدنا نحفر فيه، وبنفس الطريقة أو نفس المسافة بناخذ من الجنب برضو نفس المسافة للأربع جهات. وكذلك الأمر بالنسبة للجانب اللي بدنا نسنتر فيه مكان الحفر. هيك بنكون جهزناها للحفر، الأماكن كلها جاهزة. الآن نبدأ ناخذ ارتفاعها على العمق اللي راح نحفر فيه هو 6 سنتي ونص تقريبا، علشان يكون المسافة هذه اللي الشمع راح يدخل فيها بهذه المسافة.
يكون الشمع موجود بهذه المسافة عشان نترك لها كمان مكان قاعدة تنزل فيها الشمعة. لذلك بيكون احنا عندنا هذه المسافة اللي راح ينزل فيها الشمعة. فالمسافة هذه 6 سنتي ونص تقريبا على ارتفاع اللي احنا اخترناه اللي هو 10 سنتي او اي ارتفاع، ولكن احنا بنحكي على مسافة الشمعة القاعدة تبعت الشمعة. ف6 سنتي ونص. انا مجهز الريشة مسبقا ولكن حاب اورجيكم كيف تنعمل. بناخذ المسافة هذه 6 سنتي ونص ارتفاع الريشة، يا اما بنقفل الدريل على الريشه بهذه المسافه، او بناخذ علامه على المسافه بحيث لما نوصل للحفر نوقف عند هذه العلامه، عشان انا ما اضل اقيس المسافه اللي بدي انزلها كل فتره. فاحنا بناخذ المسافه هذه وبنحفرها على القياس نفسه. طبعا انا وصلت لاخر الذراع اللي بيوصلوا الدريل، برفع القاعده علشان اكمل الحفر للمسافه المتبقيه. هيك بنكون وصلنا لنهاية المسافة المحددة. طبعا أنا بدأت بالحفر بالاتجاه من الأعلى، لأنه اتجاه الخشب ماشي بهذه الطريقة. فإذا أنا حفرت في البداية من هون أو من الأجناب راح يتكسر معي الخشب، لأنه كأنه عود أنا بكسره، فراح يتكسر معي الخشب. أما لما أحفر من الأعلى بصير المكان عندي فاضي من الداخل، لما بوصل للفتحة ما بصير أي تكسير أو شظايا بتطلع من الخشب. الآن بنبدأ نحفر بالناحية الجنب، وراح تكون المسافة اللي أنا محتاجها لأحفرها للداخل اللي هي هذه وسط المسافة أو سنتر المسافة. أنا راح أنزل بالريشة تحتها بشيء بسيط حتى تاخذ كل المسافة هذه. لما أحفر من الأربع جهات تنظف كل الجهات الأربعة لما بتنزل تحت المسافة بالضبط اللي مطلوبة. لذلك راح تكون الريشة تقريبا إلى هون، وأنا ماخذ المسافة بالشكل هذا اللي هي بنزل تحت السنتر بشيء بسيط بالشكل هذا السنتر أنا بنزل تحته بشكل بسيط، وباخذ العلامة على مستوى القطعة راح تكون لهون تقريبا، وببدأ بالحفر. طبعا انا حفرت الان 3 جهات، وتركت الجهة الرابعة لحتى اورجيكم كيف ممكن انا استخدم الدريل لحفر اذا ما كان عندي دريل طاولة او بريس دريل. الان انا راح استخدم نفس الريشة
طبعا استطيع اثبتها بالطاوله برضو بالمربط الخشب. وبحفر بنفس الطريقه، بسنتر الريشه على المكان اللي انا اخذته سنتر على العلامه وببدا هيك بكون تممت حفر الأربع فتحات بالإضافة للفتحة العلوية. ويبقى علينا إنه إحنا بس نعطيها شكل ديكور. راح استخدم في هذه المرحلة الراوتر. طبعا أنا ممكن أستخدم ورق حف إذا أنا بدي أخلينا أحافظ على نفس الشكل ولكن أكسر حدة الزاوية، فممكن أستخدم ورق حف، ولكن أنا بدي أعطيها شكل اللي ورجيناكم إياه في البداية اللي هو هذا الشكل اللي هو الدائري بهالطريقة هذه اللي هو حفة دائرية كيرف. راح استخدم الراوتر. استخدام الراوتر بسيط جدا، مجرد اني انا اشغل الراوتر او اثبته وما يميل معي يمين او يسار، واتحرك مع عقارب الساعة علشان ابدا اشتغل في القص. وهذه الطريقة بكون أنا أنهيت تجهيز كاندل هولدر أو حامل الشمع بشكل جميل، يعطينا إضاءة جميلة وشكل جميل. طبعا بقدر ألونه باللون اللي أنا بدي إياه أو الشكل اللي أنا بدي إياه. طبعا بالنسبة للحواف الداخلية بقدر أنا عشان أنظفها من أي شوائب خشبية ظاهرة فيها بورقة حف بشكل بسيط. ورقة حف بلفها بالطريقة هذه وبمسكها بالأربع جهات بشكل دائري من الأربع جهات. بنظف أي شوائب أو زوائد خشبية من أثر الحفر إذا كان موجود عندي أي شيء. وهيك بكون أنا خلصت هذه. إن شاء الله تعجبكم. طبعا المفاجأة في هذه الحلقة إنه هذا القطعتين راح يكونوا عليهم سحب هدية للمشتركين عندنا في القناة. لذلك اشتركوا في القناة، اتركوا تعليقاتكم تحت واللايك والشير، وشكرا لكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، ونراكم في حلقة قادمة إن شاء الله.